سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم كيكة رائعة بالبنان والشوكولات، كتجي هائلة جدا كما كتشوفوا. ودابا غادي ندوز معكم المقادير والطريقة ديال التحضير. عندي هنا جوج بيضات على درجه حرارة المطبخ، 150 غرام ديال الدقيق الابيض وال baking powder اولا خمارة ديال الحلويات. عندي هنا 3 ديال البنانات، كاس ديال العنبه غير ممتلئ من السكر سنيده، واخيرا 70 غرام ديال الكاكاو مر. اول حاجة كنبداو بها هي كنوضعوا في واحد ال moule البنان ديالنا كله وكنمعصوه بهذا الشكل هذا يدويا. انا معصتو بهذا الخلاط هذا اليدوي، وانتم تقدروا تمعصوه بالفرشيطه ديالكم اولا باش ما بغيتو. ثاني حاجة كنوضعوا البيض ديالنا، كنخلطوه مزيان مع البنان وكنضيفوا السكر سنيده. بعد ما خلطت هاد العناصر كنضيف 150 غرام ديال الدقيق تدريجيا. ودابا كنضيفوا ال baking powder اولا خميره الحلويات ديالنا، واخيرا كنوضعوا الكاكاو مر ديالنا وكنخلطوه بهذا الشكل هذا حتى كيتخلطوا ليا جميع العناصر وكتكون عندي عجينه بحال هذه. ودابا كنجيب واحد ال moule بحال هذا او اي moule عندكم متواجد في المنزل، وكنوضعوا فيه ال papier وكنوضعوا الخليط ديالنا. الزبدة انا راه ما دايرهاش لداخل، دايرها غير برا باش ال papier تلتصق ليا مع ال moule وصافي. اما من الداخل من ال papier كاع ما درت لا زبدة لا دقيق. ودابا كندخلوها الفران من الاسفل والاعلى على 180 درجه الحرارة، وانا خليتها 35 دقيقة. وهذا هو الشكل ديالها منين خرجتها. انا غضفت عليها هذا ال glaçage هذا كيجي رائع البنات وكينشف دغيا، راه عندي في القناة الا بغيتو تشوفوه الطريقة ديالو. وها نتوما راه كينشف دغيا دغيا، انا غير حطيته 5 دقائق قبل ما حطيته في الثلاجة نشف ليا. وانا اختاريت نزين الكيك ديالي بهذا القرقاع بهذا الشكل هذا. تقدروا تضيفوا القرقاع في العجين ديالكم، انا ما ضفتوش، ضفتو غير دابا فوق الكيك ديالنا. وتقدروا تزينوه باي حاجة عندكم، ماشي غير القرقاع، مثلا اللوز اولا اللي عجبكم. وها هو الشكل ديالها منين خرجتها من الثلاجة. انا دخلتها غير 20 دقيقة في الثلاجة وجمد ليا ال glaçage وجا رائع. ها نتوما هذا هو الشكل ديالها الاخير. ودابا غادي نقطعها معكم باش تشوفوا من الداخل كي جات. وها نتوما البنات راه كتجي مفشفشه، وداك النقيطه اللي شفتو في الوسط راه ماشي ديال الدقيق اولا، هذيك غير البنان. وها نتوما راه ال glaçage دخل فيها حتى من داخل، وراه كتجي رائعة ومفشفشه وهائله، غير جربوها البنات. وما تنساوش تدعموني ب like واشتراك، وإلا جربتوها قولوا لي في les commentaires كيفاش جاتكم. السلام عليكم.